ازيك يا شباب؟ ايه الاخبار؟ عاملين ايه؟ يا رب تبقوا بخير. اول حاجه حابب ايه اقول لكم كل سنه وانتم طيبين، لاي حد بيتفرج عليا سواء بقى اهلاوي زملكاوي، اي حد من مصر يعني او من الدول العربيه او الدول الاسلاميه. كل سنه وانتم طيبين يا جماعه، وان شاء الله بعيد سعيده علينا كلنا ان شاء الله. تاني حاجة بقى، ألف ألف مبروك للزملكاوية. النهاردة الحمد لله كان يوم جميل الحمد لله، وإن شاء الله هنتبسط وهن إيه يعني. يمكن ربنا عم يعني شلنا يعني الفرحة دي في الوقت ده عشان إيه؟ يبقى مسك ختام لموسم ما كان، لا كان سيء بصراحة. الحمد لله الحمد لله ربنا إيه يعني، ختمها مسك الحمد لله. يعني أقول لك إيه، لما تحب تجيب جون، اطلب الاسطوره على التليفون زي ما بيقولوا. فناصر منسي بصراحه عمره ما خذلنا. هو ملك النهائيات، هو صائد البطولات وصائد النسانيس وجامد جدا يعني. راجل بصراحه ما ايه، لا يمكن يخيب ظنك. كلنا، وانا كنت واحد من الناس دي اللي كنت دايما بنتقده بقى عليه ان هو مستواه مش قد كده، ما ينفعش يلعب في الزمالك. بس راجل ما شاء الله اخد كل الحاجات دي، يعني حولها من سلبيه لايجابيه وفي ثانيه. سبحان الله. ما هي دي بقى الفكره بقى، انت لما تسعى وتعمل اللي عليك، شوف ربنا يخليك مثانية من واحد مكروه، مش الناس تقول عليك انت ما بتعرفش تلعب وي وي وي، لواحد دلوقتي فعلا احنا بنقول عليه اسطوره يعني. احنا في الاول كنا بنقولها بهزار كده وبتاع في اول مره، بس هو لا، هو فعلا هو جامد وبيخلص وما شاء الله عليه. يمكن فعلا ممكن يكون مش مهاري، مش بس لا يعني، لا راجل وبيلعب وبينزل وبيقع نفسه وبيمرمط نفسه. اديك شايفين مثلا واحد زي الجزيري، مش ممكن ده مصدر واحد محترف. يا راجل ده انا راجل لو نزلت العب احسن من الجزيري، ولا اسمه ده حسام اشرف. لا في لعيبه كده تحس كده ايه يعني، مخوخه كده مش يعني ما. خلاص عامه النهارده ده يعني الزمالك الحمد لله كسب، بس عشان خاطر الجمهور اللي كان في الاستاد يعني. ربنا ما حبش يخزي الجمهور ده. لكن لا طبعا احنا محتاجين فرقه، محتاجين فرقه يعني. احنا ما فيش خالص، فمش هنضحك على نفسنا يعني. فان شاء الله باذن الله كده اللي جاي كويس حلو ان شاء الله باذن الله. والاداره هتعمل صفقات، المفروض فلان المعلومات اللي عندنا هتعمل صفقات حلوه. وكل واحد بقى ايه يعني بيفهم يتحط في مكانه. يعني مثلا فلان بيفهم في الصفقات يجيب، فلان بيفهم بيعرف يجيب لعيبه، فلان بيعرف يجيب مدربين. لكن ميدو يبعد خالص عن الحاجات دي. ميدو ملوش دعوه بالحاجات دي. ميدو ممكن يبقى شاطر بقى في حته ان هو يتكلم، يهزق حد مش عارف ايه، يرد فاهم، يرد مثلا غيبه الزمالك كده. لكن يجيب صفقات مدربين مش بتاعته خالص يعني. وطبعا اهم حاجه نبعد خالص عن اي مدرسه البرتغاليه دي، نبعد عنها خالص في موضوع المدربين. وانا كنت شايف يعني ايمن رمادي ممكن نديله فرصه يعني. يعني لو فعلا لو جبنا له ممكن تيم ونديله، بس ايا كان يعني. لكن يعني انا عندي ايمن رمادي احسن احسن ما اجيب مدرب من البرتغال. شوفوا بقى يعني، مع طبعا مع احترامي ايمن رمادي، ايمن رمادي كويس وعلى فكره واخد 3 بطولات، واخد الكاس وقبل كده 2 رابطه. فممكن يبقى يعني ليه لا، ليه مثلا لو احنا مثلا ادينا له فريق كويس فعلا يعني نشوف الاحتياجات اللي هو عاوزها واللي احنا عارفين اصلا ان الزمالك محتاجها. الزمالك على الاقل محتاج 11 لعيب على الاقل، على الاقل يعني. ف فاتمنى بس يبقى الاختيارات كده كويسه، ومفيش بقى صعوبيه ومفيش سمسره والدنيا تمشي يعني. تاني برضو حاجه عاوز اتكلم فيها، اوعى تخلي طبعا عشان كلها كام ساعه كده وهي ايه، الشعب التاني ده اللي هو النسانيس البيب بيب هيعلنوا على صفقه زيزو. اول حاجه ما تخليش الصفقه دي تزعلك خالص. الصفقه دي حرام في حرام، وانا بقول لك من دلوقتي يعني الناس طبعا الناس الجديده يمكن ممكن يكون ايه مش عارفه الكلام ده. وبصوا يا جماعه، اي حد من الاهلاويه بيقول عليها هجاص، يا عم ريح دماغك ابعد. شوفني اعمل بلوك او في الفيديو وما تتفرجش عليا. انا راجل هجاص، بتتفرج عليا ليه؟ اصل الاهلاويه كلهم بيقول لك انت راجل هجاص هجاص. هو انتوا الاهلاويه دي لما قلت عليها هجاص في موضوع عبد الله سعيد، لما قلت عليها هجاص في موضوع كهربا، لما قلت عليها هجاص في موضوع رمضان صبحي، وكل حاجه بقولها، كل المرات الاهلي راح فيها للفيفا كلها خسر في القضايا. منهم قضيتين هنا في مصر، قضيه عبد الله السعيد، وقضيه كهرباء. تخيل يا جماعه لما نادي بياخد حكم قضائي ان هو مثلا إن العقد مش مزور، مثلا زي ما حصل في في كهربا او عبد الله سعيد مثلا. ده عبد الله سعيد يعني فشخوه ده لدرجه ان هم حجزوا على امواله. شوفوا كلها ايه، ومتستف وقضاء انا مش عارف ازاي. سبحان الله، اول ما يروحوا الفيفا كل ده يتهد. هناك في عدل في مصر، الناس بقى بالحب بالانتماء، ما فيش عدل، ما فيش بصراحه عرفنا من القرف ده، ما فيش عدل خالص هنا. القاضي يعني انا ما اعرفش طبعا، مش انا ما بتكلمش، انا برضه بقى ايه مش بتهجم على القضاه، انا بتكلم يعني ناس معينه كده ما لا ما عندهاش نكل يعني ظاهر الضمير بصراحه. الناس يا اما بتخاف يا اما بيحكم بانتمائه. هو مثلا بيبقى قاضي اهلاوي فبيحكم، ما يهمناش حاجه غير كده. اصل ان انت بتقول حكم ومنين تاني نروح للجنه لحاجه اعلى منك تلغي حكمك، ومش مره ولا اتنين، ده ايه ده يعني؟ لا الموضوع بقى صعب لدرجه ان احنا وصلنا كمان في موضوع ال3 نقط، وحتى لما لجنه التظلمات قالت لك غلت يدي وغلت مش عارف ايه، والتانية حتى بعد كده لجنه
الرابطه راحت بايعه على اللجنه قدام الفيفا، قالت لا لما عادي كانت ممكن تحكم، بس هي اللي مش عارف ايه بص ولسه. ودلوقتي برضه طالعين برضه نفس السيناريو بيعملوا ايام كهربا، يقول لك العقد موجود ومش عارف ايه وده سليم. كل ده هجص، اوعى تصدق كل الكلام ده كله. اول حاجه زيزو هيتوقف زي ما قلت قبل كده عشان سببين ما فهمش يعني، ده لهم ابسط سببين. اول سبب خالص موضوع ان عندك لعيب تغيب 26 يوم، دي ما فيهاش بقى اهو 26 يوم بدون اي سبب. قال لك اصل بشرتي، اصل بيدوس على وسامتي بالجزمه، اصل مش عارف ايه، وفي الاخر يرجع زي البلغه لاعب ومحدش لمسه. فكل ده كده. فبدل ما احنا بقى، والزمالك عامل كمان ايه، بص الفجر. الزمالك عامل فيه شكوى من 30 يوم، قعد شهر عشان يرد على الشكوى. بعد ما بعد 30 يوم يجي يقول لك ايه، اصلا مش من سلطتي. طب انت يا لجنه محترمه 30 يوم مش عارفه دي مثلا، يعني ده لو انت صح مش عارفه دي من سلطتك، ما كل ده يبين لك ان في عك في الموضوع، وفي عبث. تاني حاجه عادي جدا، انا قلت كده من الاول، قلت عمرك ما هتاخد حقك في مصر. انت تعمل ايه بس؟ انت تمشي ستيب باي ستيب. اول حاجه تروح للاتحاد هيقول لك اي هكس، بعد كده تطلع لجنه التظلمات هيقول لك اي هكس في اي هكس في اي هكس. تاخد الكلام ده كله بتترجمه معاك اللائحه يا باشا تروح. خلاص الموضوع خلصان. اللائحه بتقول ان ده اللائحه بتقول اصلا 10 ايام، الفيفا كمان بتقول لك 10 اللعيب تغيب 10 ايام مش عارف يتخصم منه، يتفسخ عقده وما ياخدش ويتعمل عليه غرامه 15 يوم مش عارف يحصل عليه. تخيل بقى ده 26 يوم يعني شهر. الحاجه التانيه كمان بقى الناس بتتكلم بيتكلموا عليه برضه، عاملين لك العقد يخلص مش عارف ايه ومع النهايه. ده هم في اللائحه يعني هم حاجتين، عندك اللائحه في مصر بتقول لك ايه كده بالنصا، الدوري او الموسم بينتهي بنهايه الدوري او ونهايه الكاس العاصمه. خلاص. والاتحاد نفسه، الاتحاد المصري متسجل على سيستم التي ام اس ده الاتحاد المصري ان السيزون يخلص يوم 30 6. فيعني يجيبها يمين شمال، انت ما زيزو معانا بتاعنا بس تقول بقى ايه، هما برضه بيطبخوها وبتاع، فخلاص ايه يا باشا بالعكس، سيبه يلعب وسيبه يعمل كل ده. ما كل ده ايه هيجي على دماغ بقى الاتحاد وعلى الاهلي وعلى الرابطه وعلى اللعيب نفسه. كده كده حقك هيجي ان شاء الله، بس انت ستر فرقك وظبط دنيتك واطلع على الفيفا هتاخد حقك تلاته متلت. وبعد كده الناس دي بعد كده هتحرم يعني، ما حدش لا يجرؤ بعد كده حد فاهم يجي عليك ولا يعمل. خلاص انتوا شايفين، هم شايفين ان انت لما حد بيجي عليك انت يا باشا بتستف وبتعمل وبتعرف تجيب حقك من بره. فاقول لك بقى يا عم انا هخش بقى اتهزق واتشال ويجي واحد بدالي، زي ما قلت لك اهو، ساعتها دي هتبقى خراب على الكل. فبرضه هتلاقي برضه ناس اهلاويه ايه انت كذاب انت يا عم انا كذاب وهجاص. خلاص انا زي ما كلمه بقولها الحمد لله على طول، بيني وبينك الزمن بس. تاني برضه الحاجه برضه الناس ايه عمال برضه داخله تقول لي ايه الاهلاويه برضه، انت هجاص، انت قلت انت ان زيزو مش هيخش امريكا وزيزو مش هيلعب. ايوه انا قلت زيزو مش، بصوا عشان بص برضه حتى التحوير بتاعهم في الكلام انا قلت ايه. وفيديو بص يا جماعه الفيديوهات حتى عندكم موجوده. قلت انا عملت اللي عليا وبعت للسفاره الامريكيه وبعت هنا في امريكا وهنا في امريكا كمان بعت اللي اسمها دي وزاره الخارجيه ووزاره العدل، وعملت كل حاجه، مش انا بس، انا والناس كلنا في امريكا كان حبايبنا الزملكاويه. وبعت النادي انت ميامي قلت النادي الاهلي بيعمل كذا كذا وعنده لعيبه كذا كذا، كل ده انا قلته كل ده انا قلته. بس الفكره في ايه، انا قلت ايه بقى، زيزو لو دخل امريكا يبقى هيخش بايه بورق سليم، لكن يخش كده امريكا فيزا السياحه عشان يلعب فيش الكلام ده اللي انا قلته. وقلت بقى وطالما دخل بورق سليم يبقى هنا كمان في ان بقى يعني هو حاجه من الاثنين، يا اما زيزو مش هيخش خالص وانا كده عملت اديت ضربه جامده للنادي الاهلي، او لو دخل برضه ضربه جامده للنادي الاهلي. ليه؟ ما هو دخل ازاي اذا كان هو اول حاجه حتى ايه همشي على كلامكم ان هو خلاص النهارده اخر يوم وهو بكره من بكره هيلحق يمضي ويبقى لاعب في النادي الاهلي. فمنين بقى 6 6 وفي نفس الوقت طيارته يوم 6 6، فمنين اخد الفيزا ومنين قدم على الفيزا وكده. فهو الفيزا دي باخدها مسبقا، والفيزا اللي انا قلت لك عليها دي اللي هو واخدها مسبقا اللي هي سواء بقى فيزا رياضيين او فيزا سياحه، واللي هي تبقى مشروطه لازم هو كده بيقدم كده بيقول يا جماعه دي فيزا سياحه بس انا دلوقتي لاعب في النادي الاهلي وعندي بطوله الشهر اللي جاي، وادي اهو ادي الموافقه من النادي بتاعي اللي مش شايف البطوله، وادي الموافقه بتاعت الفيفا بس. فساعتها هو ازاي عمل كده وهو على قوه نادي الزمالك؟ مش كده انا بقول ساعتها هو يبقى ايه تزوير رسمي وهيزعل هو والنادي الاهلي. فعشان كده انا قلت في الحالتين هو هيزعل وهيتوقف، مش مع خلاص بقى مش مع كده ان هو هيتوقف بقى بكره، لا ما دي اجراءاته هتعمل. وان شاء الله انا بقول لك اهو بيني وبينك الزمن. يا عم قول لك فكك من ده خالص، هم اهو عندك قضيتين الزمالك يلعب عليهم على موضوع زي ما قلت لك، اول موضوع بسيط جدا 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 جدا، موضوع ان هو 26 يوم تغيب عن فرقته. واللي عندنا الناس بهوات ما في الاتحاد ولا هم هنا بس عادي برضه احنا هناخد منهم رد، والحمد لله الزمالك كمان اخد رد امبارح عسل. الاتحاد سلم نفسه تسليم اهالي، بيقول لك ان السيزون بيخلص يوم 5 6. حلو قوي قوي قوي، عشان ده بقى بعد كده ايه، ما اهم حاجه يا جماعه ايه زي ما قلت كده، كل ما بتاخد حاجات رسميه وبتترجمها ده 100 100 مع شويه تصريحات. يعني مثلا لسه برضه امبارح برضه تصريحات اللي طالعه من لجنه من الرابطه اللي هي العالميه دي، بتقول لك اصل القيد احنا قلنا السيزون هيخلص بس ده مش دعوه بالقيد. ايه ده؟
اللي هو منين بيودي على فين. يا ابني ما هو السيزون، ما عشان ما هو ده مرتبط بايه ده. انت عشان تفتح القيد ولا تقفل القيد لازم السيزون عندك يبتدي تبقى عارف هو هيخلص امتى يعني هيبتدي امتى ويخلص امتى. فمنين هو السيزون يخلص او ما يخلصش بس هفتح القيد؟ ايه يا ابني ده؟ ايه التخلف ده؟ اه ده حاجه اسمها بقى قيد استثنائي. تمام، قيد استثنائي ده معناه ايه بقى؟ ايه؟ النادي الاهلي هو يعني يسجل اللعيبه بتوعه، لكن ما ياخدش اللعيب لسه على قوه نادي ويسجله عافيه. فانتوا بقى بتحللوا كل حاجه، تمام، حللوا واعملوا كل حاجه، وبيني وبينكم زي ما بنقول ايه، الزمن والوقت. فان شاء الله باذن الله، انا حتى برضه عندي على الفيسبوك هبعت، انا حتى كنت قايله وشرحت البنود من الفيفا. هبعت لكم تاني بقى البنود بتاعت المصريه وكل الخطوات اللي هتحصل، مع ان شاء الله برضه الخطوات كلها اللي هتحصل في في اللي هو في القضيه التانيه اللي هي بتاعت العقد بتاعه. يبقى عندنا قضيتين دول ما فيهمش تالت يعني. الاولى اللي هي الواضحه وضوح الشمس ان هو تغيب، والقضيه الثانيه اللي هو بتاع ان عقده لسه على قيد الزمالك وراح كده يمضي مع نفسه كده والاتحاد يحلله اللي هو محلل، فاهم؟ اي هكس واي قرف. فاحنا في عبث، احنا في زمن العبث. بس ان شاء الله باذن الله لما ياخدوا على دماغهم كل ده ايه مش هيحصل تاني. هم خلاص عارفين انت بتعرف تجيب حقك بايه، بالقانون زي ما بيقولوا. فاهم حاجه؟ بس دلوقتي الزمالكاويه بقى يفرحوا، وان شاء الله ان شاء الله العيد يبقى عيد كده جميل علينا وفتحه خير بقى، والحمد لله ربنا ايه ختم الموسم السيء ده ببطوله الحمد لله. والاهلي على فكره، الاهلي حتى بطوله الدوري ده اصلا بنسبه ان شاء الله بنسبه 70 80% مش هياخدها، وهيبقى كل فلوسه الصفقه دي كلها على الفاضي. تخيلين يا جماعه، صرف مليارات على الفاضي. فان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله الحق هيرجع لاصحابه. بيراميدز هياخد البطوله، يبقى بيراميدز اخد الدوري واخد افريقيا واحنا خدنا كاس، والاهلي اخد بلاش اقول بقى عشان واحد بقى ايه عشان العيد وكده. فان شاء الله ان شاء الله اللي جاي احسن. ومحدش فككوا خالص موضوع صفقه زيزو ده. هو حد يضحك عليك يقول لك اهو الورقه اهو تمام ومش عارف ايه، واحنا عكس وكذب واتعمل قبل كده، وفي الاخر اخدوا على دماغهم. خلي عندك ثقه في نفسك وثقه ان شاء الله في ربنا، وان شاء الله ايه العدل هو اللي هيكون. ماشي يا جماعه، يلا سلام.